d'accord. Mhm. Ok, c'est bon. Ok, donc je n'ai pas le nombre quantique principal, il caractérise la couche finquée, l'électron. Donc, il a quand n est égal à 1, la couche qui à K, 2, L, etc., etc. Ok, donc moi le modèle des couches. Donc chaque couche caractérisée par le nom. Donc c'est une normale. Quand on a le nombre quantique principal, donc c'est comme l'exemple comme en fait d'abord l'hydrogénoïde ou les hydrogènes, il y a atomes sur l'électron ou les atomes polyélectroniques. D'abord le مشكل هي باش يكون عندك بزاف 60 électrons avec les électrons كيفاش يتبلاصاو على هاد لي كوش كيفاش غادي يتبلاصاو. Bien sûr, باش تكون عندك واحد stabilité ديال l'atome, خصهم يتبلاصاو في شي بلايص bien définis. Ou ils sont caractérisés par des nombres bien définis. OK? Donc هاد لي nombres هادو كنت قلت لكم عطيتكم مثال بحال ديال شي دار. OK؟ ماشي كيكتب هادشي جاي نتقل شي شويه داكور. اوكي دونك هادشي شويه ثقيل ما عرفتش علاش. كنت عطيتكم اكزومبل قلت لكم بحال شي دار عندك دي زيتاج. دونك ان est égal à 1 il caractérise l'étage fin quel l'électron. Chaque étage bien sûr est caractérisé par les appartements. Donc il y a des appartements là. OK. Ou chaque appartement fait un dior. OK. صراحه ما عرفتش فين كاين المشكل علاش كيكتب لي في الجنب. داكور دونك غنطلع ونوت الاخر رايت نحاول نشرح هنا احسن. اوكي انتم عندكم ثقيل الكتابه كتبان لك شويه ثقيله ولا من عندي. اوكي دونك قلنا لو نومبر الثاني سميتو لو نومبر كوانتيك ازيميتال او لا كاين اللي كيسميه سكوندير. اوكي قلت لكم هاد لي كوش هادو بحال شي دار. دونك هاد الدار فيها دي زيتاج. بيان سور chaque étage خصو ان نومبر باش نيدونتيفيه اللي هو ان لو نومبر برينسيبال. قلت لكم في هاد لي زيتاج كاين دي زابارتمون غادي نرمز لهم بواحد لو نومبر ال. اوكي وشاك ابارتمون فيها واحد لي كاز او واحد الغرف. هاد الغرف غادي نعطيهم واحد لو نومبر نسميه ان. اوكي دونك هادو كاملين. دونك الالكترون فاش يبغي يديبلاصا غادي نحطو في chaque كاز كوانتيك غادي نسميها كاز كوانتيك. اوكي دونك هاد ال هذا بيان سور il n'est pas quelconque. دونك هاد ال هذا en fait راه كيكون محصور ما بين الزيرو والان موان 1. اوكي دونك هذا كيما قلت لكم كيكاركتيريزي لا سوكوش ماشي لا كوش. داكور دونك لي فالور بوسيبل ديال ال قلنا من الزيرو انت غادي حتى توصل ل ان موان 1. دونك حتى هاد ال سي ان نونتي حيت ان كيكون اونتي. C'est bon. Ou les valeurs de L, donc on a sur l'atomistique là, soit qu'il soit 0, soit 1, soit 2, soit 3, soit 4, etc. Donc tu as des symboles. Donc les symboles là de la couche. Donc L est égal à 0, donc c'est la couche ou la sous-couche S. Elle dit la sous-couche P, elle dit la sous-couche T, elle dit la sous-couche F. Ou la sous-couche G, ou bien sûr qu'il y a le H. Ok? Bien sûr, on va parler de chaque يعني كل غرفة ما يمكنلاش تحمل بزاف ديال لي électrons. غادي يكون عنده واحد النومبر ليميتي ديال لي électrons. نشوفوا هذاك الشيء في لا راغل ديال باولي.
OK, هادشي مفهوم. غندوز دابا لهاد الام هذا. دونك دابا هضرت على لاكوش ال، شفنا لا ال شحال خصها تكون كتساوي. دابا غادي ندوز لاكوش ام اولا لا سوكوش ديال لا سوكوش ال. اوكي، دونك هذا غادي نسميه لو نومبر كوانتيك، غادي يكون عنده علاقه مع المغنيتيزم ديال لاطوم. دونك غنسميه لو نومبر كوانتيك مغنيتيك. اوكي، دونك غادي نرمز له بام ال. علاش؟ حيت غادي ديبوندي بالال، لي فالور ديالو اي ديبوند دو ال. دونك هاد الام ال هذا il n'est pas quelconque، حتى هو سي ان اونتيي ولا دومي اونتيي محصور بين ناقص ال والال. اوكي، الا سولتك شحال فيه من فالور غيكون فيه 2 ال بلس 1 فالور بوزيتيف. وهذا اللي غنبقى نسامبوليزيه دابا، بقى نسامبوليزيه بواحد لاكاز. دونك غادي نسميها لاكاز كوانتيكا ديال الغرفه اللي درت عليها قبيلات. اوكي، من بعد نشوفوا لي فالور بوسيبل ديالو. كاين لو نومبر كوانتيك دو سبين اللي كنرمزلو ب ام اس، و سبين كنرمزلو ب اس. دونك هاد السبين كيكون عنده دي فالور كنعرفهم اللي هما بلوز او موان ان دومي. دونك اس كيكون بلوز او موان ان دومي. الا كان بلوس ان دومي الالكترون كنرمزلو هكا، الا كان موان ان دومي كنرمزلو هكا. بيان سور هاد السبين ما يمكنليش نشرحو كلاسيكمون حيت ما عندوش ايكيفالونس في الكلاسيك. اوكي، دونك كاين شي حوايج في الكوانتيك ما يمكنليش نلقى لهم ليكيفالونس في الكلاسيك. سبين نورمالمون جايه من لونجلي روتاسيون، مي ان فيت ماشي روتاسيون ديال الالكترون، ما عندها حتى شي علاقه بلا روتاسيون. اوكي اوكي، ندوز دابا لو برانسيب ديكسكلوزيون دو باول. نشوفوا شنو هو لو برانسيب. مسيو وي دابا ملي كنقولوا لوربيتال واش شنو كنحددوا بها بالضبط؟ لوربيتال كيساوي يعني لا كاز. اوكي، فاش كنقول اوربيتال كنقصد ثلاثه ديال لي نومبر كوانتيك ان ال ان. دونك فاش كنقول لك ان ديفينيسيون يعني هي هي البلاصه هاد لاكاز كوانتيك. وي فوالا دونك en fait ومن بعد غادي نقول لكم عاوتاني اوربيتال. شنو هي اوربيتال؟ هي لا فونكسيون دونك سي ان ال ان. اوكي، دونك لا فونكسيون دونك en fait هي اللي كنسميها اوربيتال، هي اللي نقول لها اوربيتال. لا فونكسيون دونك وبيان سور لا فونكسيون دونك كديبوندي بثلاثه ديال لي نومبر كوانتيك. سي بون. وي مسيو. داكور، دونك كما قلت لكم هذيك المره بان لي 3 نومبر كوانتيك هما لا كارت ديدونتيتي ديال الالكترون ديالي. يعني في لاطوم شاك الكترون بحال اللي عنده سميه. يعني ما يمكنش دوز الكترون يكون عنده ثلاثه ديال لي نومبر كوانتيك بحال سينو راه كنهضروا على نفس الشخص. اوكي، يعني شاك الكترون عنده واحد لا فونكسيون دونك، يعني عنده واحد لوربيتال ديالو. نشوفوا دابا لو برانسيب ديكسكلوزيون دو باولي. دونك هادشي اللي هضرنا عليه دابا، لو برانسيب ديكسكلوزيون دو باولي. دونك لو برانسيب كيقول لي هذا الشيء اللي قلت دابا بان لي 4 نومبر كوانتيك، دونك لي 4 نومبر كوانتيك مالهم قلنا اي كونستيتيو هما لي بابيي ديال كونستيتيو. دونك هذا غير التعبير المجازي، لي بابيي ديدونتيتي، اوراق التعريف. اوكي، دي الكترون بيان سور. دونك او توتال شحال عندي من نومبر كوانتيك؟ عندي 4 نومبر كوانتيك. عندنا ان ال والام والسبين بالنسبه للالكترون. دونك الان قلنا il caractérise la couche هكا تذكير. ال il caractérise la sous-couche. M قلنا il caractérise la case quantique اللي هي الغرفه. الكاز كوانتيك قلنا M. والالكترون قلنا كاركتيريزي بواحد جوج ديال واحد لي نومبر اديسيونيل اللي هما لو سبين بلوز او موان 1 ان دومي بلوتو. داكور، دونك نرجع دابا لاكاز كوانتيك. الا كتبت دابا لاكاز كوانتيك شنو هما لي كاب بوسيبل بالنسبه لاكاز كوانتيك؟
دونك قلنا هاد لا كاز كوانتيك يكون فيها دي زيليكترون. دونك الا خديت ثلاثه قلنا ça veut dire quoi جوج ديال لي زيليكترون عندهم نفس لا كاز كوانتيك، يعني كينتميو لنفس الغرفه. دونك بلاتي اجوتي هند. اوكي دونك فاش كنقول لك ان الكترون عنده نفس لا كاز كوانتيك ça veut dire quoi ça veut dire عنده نفس ان، يعني كاين في نفس ليطاج، كاين في نفس لابارتمون وعنده نفس ان. داكور دونك ان الكترون جوج ديال لي زيليكترون هنا. دونك شنو قلنا حنايا؟ خص او موان يكونوا جوج ديال الحويجات مختلفين، يعني او موان السبين خص ما يكونش عندهم نفس السبين. يقدر يكون عندهم في نفس عايشين في نفس ليطاج في نفس لابارتمون في نفس الشومبر مي ما عندهمش نفس السبين. دونك هنايا غاتوبليجي عليا بان في لاكاز كوانتيك ما يمكنليش نزيد اكثر من ثلاثه ديال لي زيليكترون. علاش؟ الا درت ثلاثه ديال لي زيليكترون الالكترون الثالث غادي نحطو باش ما يشبهش الخوتو. ما يمكنليش نحط الثالث، سواء غادي نحطو الفوق غادي يولي كيشبه هذا، حنا قلنا ما يمكنش يكون عندهم كاتر نومبر كوانتيك بحال ولا حتى الحساب يولي يشبه هذا. دونك هذا لوكا هذا دابخي باولي امبوسيبل، يعني شاك كاز كوانتيك ما يمكنليش تهز اكثر من جوج ديال لي زيليكترون. الحاله الثانيه يكون جوج ديال لي زيليكترون الا كان بيان سور عندهم نفس السبين، يعني بجوج بهم طالعين ولا بجوج بهم هوادي. دونك هذه في هذه الحاله عاوتاني غادي يكون عندهم نفس لي نومبر كوانتيك. دونك هذه اللي انترديت باغ باولي. دونك شنو تبقى لي الحاله الاخيره؟ هي واحد يكون عنده سبين جوج ديال لي زيليكترون، واحد عنده سبين الفوق وواحد عنده سبين لتحت. دونك هذا كنقصد به اس est égal 1/2 وهذا est égal à s est égal à moins z. دونك الا قلت لك شنو هما لي كاتر نومبر كوانتيك ديال هذا الكحل هذا، قلنا يكون عنده مثلا ان والال واحد الام والسبين غادي يكون عنده 1/2. ولا قلت لك شنو هما لي نومبر كوانتيك اللي كاركتيريز هذا، حتى هو غادي يكون عنده نفس ان نفس ال نفس ان مي سبين عنده مختلف. وحنا قلنا دابخي لا غير ديال باولي خص او موان يكون نومبر واحد مختلف، يقدروا يتشابهوا في لي نومبر الاخرين. واش مفهوم هاد لا غير ديكسكلوزيون؟ حسب بعد غيبقى نحتاجها باش نبقى نمثل. سي بون اوكي وي داكور اوكي. دونك ندوز دابا على لاكوش، نطبقوا هادشي على لاكوش كا. لاكوش كا قلنا لي كاركتيريزي باش ب ان ايت ايكال ان ايت ايكال ان. يلا شنو هما لي فالور بوسيبل ديال ان؟ شكون يقول لي لي فالور بوسيبل ديال ان؟ شنو قلنا ان محصوره ما بين 0 و ان موان زا، يعني 1 ناقص 1، يعني ال ايت ايكال ا 0 حيت عدد محصور ما بين 0 و 0 هو 0. فاش كتكون ال ايكال 0 شنو سميت لا سوكوش؟ كتسمى اس اولا ان اس، حيت ان اس نورمالمون ان في هذه الحاله هو 1. سي بون. ولا سولتك على ام قلنا حتى هو كيكون محصور ما بين ناقص ال و ال، يعني ما بين ناقص 0 و 0، دونك حتى ام يكون كيساوي 0. دونك هاد لا فالور هادي il correspond à une case quantique. سي بون. دونك بالنسبه لاكوش ان اس كنرمز لها بكاز كوانتيك وحده. غندوز دابا لا سوكوش ال اولا لاكوش ال. دونك لاكوش ال اللي هي دونك لاكوش ال قلنا هي كاركتيريزي ب ان est égal à 2. يلا شنو هي ال؟ ملي تكون محصوره ما بين الزيرو والواحد. الا سولتك على لي فالور بوسيبل ديال ال غتكون الزيرو والواحد، عندها جوج ديال لي فالور بوسيبل ياك. دونك سوا ال est égal à 0 سوا ال est égal à 1. الا كانت ال est égal à 0 ام شحال يكون كيساوي؟ دابخي هاد لا ريغل اللي فوقها قلنا ام يكون حتى هو 0. دونك كوريسبون اون كاز كوانتيك. شنو غادي تكون؟ هي جوج اس، حيت هاد كرمزها ب ان اس. ان هو العدد الاول اللي هو جوج في هاد الحاله، والاس علاش؟ حيت ام ايكال ال ايكال 0. دونك هذه كنقصد بها اس هنايا. واذا كانت ال ايكال 1 شنو قلنا هذه؟ شنو كنسميوها؟ بي. اذا الا سولتك على ام ال شنو غادي يكون كيساوي؟ ام ال غيكون محصور ما بين ناقص واحد وواحد، يعني شحال تكون عندهم فالور؟ شي عدد اونتي محصور بين ناقص واحد وزيرو وواحد. اوكي دونك كتكون ام ال سوا ناقص واحد ام ال 0 ام ال 1. هذه كوريسبون اون كاز كوانتيك، هذه كوريسبون اون كاز كوانتيك، وهذه كوريسبون اون كاز كوانتيك.
يعني هاد l'orbital 1p او هاد لا سوكوش p 2p باش نرمز لها دابا نرمز لها ثلاثه ديال لي كاز كوانتيك شي بعض المرات كنلصقوهم بثلاثه بهم وعندهم نفس الانرجي دونك هذه هي 2p ولا بغيت نرمز لاكوش ال دابا لاكوش ال شنو قلنا فيها كاز كوانتيك جايين بجوج اس وثلاثه ديال الكاز كوانتيك جايين بجوج بي دونك غنبقى نرمز لها دابا هنا ولا سولتك شحال يمكن لها تهز الكترون دونك دابخي البرانسيب ديكسكلوزيون دو باولي قلنا هنايا يمكن نحط جوج ديال لي زيليكترون هنايا نحط 6 ديال لي زيليكترون يعني شحال يمكن لها تهز او توتال 8 ديال لي زيليكترون سي بون بالنسبه لاكوشكا ما هضرتش عليها يمكن لها تهز ليا غير جوج ديال لي زيليكترون دونك لاكوشكا كتهز ليا غير جوج يعني الماكسيموم اللي يمكن لها تهز هي جوج ديال لي زيليكترون سي بون مسيو عافاك ما فهمتش شنو هي ديك بي بي غير سميه ديال فاش كتكون ال تيغال 1 سمينا هذيك لا سوكوش عطينا واحد السميه سمينا هي بي فاش كتكون ال تيغال 0 هذيك لا سوكوش سميتها اس اوكي داكور دونك من بعد عاود نبقى نكتب مثلا بسي يعني لا فونكسيون دونت كوريسبوندونت لهاد لاكوش هذه هي بسي 1 1 0 0 ابقى نرمز لها بسي 1 اس علاش حيت فاش كنكتب 1 0 0 صافي دير راني كنهضر على لا سوكوش اس دونك هذه نورمالمون تدخلوا في هذه النوطاسيون فاش تدخلوا لا ميكانيك كوانتيك ديال اس 4 دونك نتوما هنا خصكم تعرفوا غير لا ريغل دو رومبليساج ما عندكم ديروا بلا فونكسيون اون فيت حتى لا فونكسيون نحتاجوها شي شويه مي ما غاديش نحتاجو نديمونطريوها نحتاجو نابليك نحسبوا بها غير البروبابيليتي وصافي اوكي ندوز دابا لاكوش التاليه اللي هي لاكوش ام دونك لاكوش ام دونك شنو هي لاكوش ام كاركتيريزي باش ب ان ايغال 3 اوكي دونك دابا نقلب على لي سوكوش ديالها دونك فاش كتزومي على هاد لاكوش هادي كتلقى دي سوكوش اللي هما دوك لي زابارتمون دونك شنو هما ال قلنا مناش تكون محصوره من 0 ل 2 من 0 ل 2 يعني لي فالور بوسيبل ديال ال دونك ال قلنا 0 محصوره 1 2 دونك ال سواء غادي تكون ال تيغال 0 فاش كتكون ال تيغال 0 ان سوكوش اس ال تيغال 1 لا سوكوش تي دابا عندي ال تيغال 2 لا سوكوش غادي نسميها دي داكور عاوتاني بالنسبه لهاد لا فالور هادي كومبيان دو فالور بوسيبل بالنسبه لام ال قلنا تكون هي 0 باينه هادي يعني تكون عندي كاز كوانتيك وحده اللي هي 3 اس بالنسبه للثانيه شحال قلنا عندي من نوع كوانتيك ال تيغال 1 يكون عندي 3 يعني ام ال كتكون كتساوي سواء ناقص 1 سواء 0 سواء 1 يعني كومبيان دو كاز كوانتيك 1 2 3 وبالنسبه ل ال تيغال 2 شحال تكون عندي كاز كوانتيك غتكون سواء تكون ام ال تيغال ناقص 2 سواء ناقص 1 0 1 2 شحال عندي كاز chaque valeur ديال ام كوريسبون اون كاز دونك كتكون عندك 5 ديال لي كاز 1 2 3 4 5 ولا سولتكم هاد لاكوش ام شحال يمكن لها تهز الالكترون قلنا 1 2 هنايا قلنا 6 دونك 6 زائد 2 هي 8 وهنايا 10 اوكي دونك لو نومبر توتال هو 18 الكترون يمكن لها تهز ليه وهاد لاكوش قلنا سميوها دابا 3 دي قلنا هادي هي 3 بي يعني فاش كتكون ان تيغال 3 دونك ان تيغال 3 يمكن لها نرمزها بحال هكا ان تيغال 3 الا بغيت نكتبها سو فورم ديال لي كاز كوانتيك قلنا فيها 3 زيس 3 بي و 3 دي اوكي هذه هي 3 دي هذه هي 3 بي من بعد نشوفوا كيفاش كنعمروا هاد لي كاز كوانتيك مثلا الا كان عندك غير في عدد 18 عندك يلاه 14 الكترون كيفاش تبلاصيهم هنايا دونك كاينين دي ريغل عاوتاني تنشوفوهم بيان سور الا دزتو عاوتاني لاكوش ان غادي تكون هي تيغال 4 دونك 32 الكترون دونك غيكون عندك واحد تبان لك واحد ال ام ال ديال اف اوكي حيت ام تكون محصوره بين ناقص 3 و 3 دونك دابا فهمتوا البرانسيب بلا ما نديروا لاكوش الثاني الا بغيت دابا لا ريغل جينيرال بالنسبه لو نومبر ماكسيموم ديال لي زيليكترون ان ماكس كيكون هو 2 ان او كاري دونك عطيو على هاد لا ريغل
يعني الا بغيت نعرف شاك سو كوش او سا كوش شحال يمكن لها تهز الالكترون كنطبق هاد لا ريغل. بالنسبه لاكوش ال مثلا لاكوش ال قلنا كوريسبون كل ان ان تيغال 2 اوكي. الا طبقتي هنا لا ريغل شنو تجي كتجيك 2 في 4 اللي هي 8 ديال لي زيليكترون يمكن لها تهز. لاكوش ام دونك شحال يمكن لها تهز من الكترون هي 2 3 او كاري دونك 18 الالكترون. داكور. بالنسبه لاكوش تي اف جي فهمتوا دابا البرانسيب. سي بون. اوكي دابا بغيت نبلاصي هاد لي زيليكترون في وسط لي زاتوم. دونك عندي واحد لاطوم فيها ان سيغتان نومبر ديال لي زيليكترون. دونك خصني اون ريغل باش نبلاصي هاد لي زيليكترون في وسط في هاد لي سكوش هادو اللي شفنا هنايا. اوكي ولا في هاد لي كاز كوانتيك. دونك هنا كنستعمل لا ريغل ديال كليشكوفسكي. دونك ريغل اوكي. دونك شنو كتقول لي هاد لا ريغل؟ كتقول لي تو سامبلومون غادي نبلاصي باغ اوردر ديال ان بلس ال كرواسون. وإلا لقيت عندهم نفس ان بلس ال كنبلاصي بان كرواسون. اوكي دونك حنا نشوفوا هاد لا ريغل. دونك شنو كندير؟ كنشد مثلا دونك كنحط هنايا لا سكوش ديالي. من بعد غادي نشوف واحد ميمو تكنيك كندير نعقل عليها. دونك هنا لا سكوش ديالي. اوكي هنا قلنا عندي ان، هنا كنحط ال ديالي، وهنا كندير ان بلس ال، وهنا كندير لوغ. داكوغ. دونك بالنسبه لاكوش 1 اس 1 اس شنو هو الان ديالها؟ هذا هو اللي كيرمز ديال الان. دونك هو واحد. وشنو هو ال ديالها؟ قلنا هو 0. دونك الا درتي ان بلس ال تعطيك واحد. دونك لوغ غادي نسميه هو واحد. ندوز لاكوش 2 اس. شنو هو الان ديالها؟ هو 2. الاس قلنا توجور ال ايكال 0 حيت اس حيت لوربيتال اس ال ديالها هو 0 ما ننساش. دونك ان بلس ال هو 2. دونك هذه تكون هي الثانيه في الترتيب. يلا نعمرها الثانيه. ندوز ل 2 بي. دونك 2 بي شنو قلنا عندي ان ايكال 2. بي قلنا هي فاش كتكون ال ايكال 1. دونك 2 بلس 1 تعطيني هنا 3. دونك هنا لوردر ديالها تكون هي 3 هي اللي تبلاصه الثالثه. داكوغ. دونك اوكي دونك نزيد نكمل. دونك هنا قلنا 1 2. دونك الا دزتي دابا بلاتي 1 2 اس 2 اس 2 بي ندوز دابا ل 3 اس. 3 اس ان ديالها هو 3. ال ديالها قلنا هو 0. دونك هنا ان زائد ال هي 3. دونك هنا شنو كنلاحظ؟ عندهم نفس ان بلس ال. دونك لا ريغل ديال كليشكوفسكي كتقول لي كتشوف اللي عنده ان صغيره وكتبلاص. دونك هذا هو اللي عنده ان صغير. دونك هو اللي غادي يكون الاول هنايا، وموراه هذا عنده ان ايكال 3. دونك هو اللي غادي يكون الرابع هنايا في الوردر. اوكي دونك اين فوا تلقى عندهم نفس ان بلس ال شنو كدير؟ كتقارن الان ديالهم غير ان. اللي عنده الان صغيره كتحطو هو الاول. يعني لي زيليكترون الا بغيتي تبلاصيهم في زاتوم كتبع هذا الترتيب هذا. كتمشي ل 1 اس. اس شحال قلنا لوربيتا اس شحال كتهز من الكترون؟ الاس قلت لكم هي 2 ديال لي زيليكترون. اوكي دونك الا كان عندك 3 كتبدا بال 1 اس كتعطيه لها 2، وهذاك الالكترون الثالث كتعطيه لهذا. كانوا فيها 4 كتعطيه 2 لهنا، وهذا كتعطيه 2. كانوا فيها 5 هذا كتعطيه 2 هذا 2. كتنقز للبي كتعطيه لواحد. يعني توجور كتبدا من الفوقانيه. اوكي دونك كما قلت لكم كاينه لا ريغل ميمو تكنيك باش نعقل عليها. دونك نتوما خصكم تعقلوا عليها مزيان. دونك هنا كتحط لي كوش ديال كا ال ام ان نزيدو حتى ال او و بي و كيو و ار الا كانت لاطوم لوغد. هنا قلنا كتحط 1 اس 2 اس 3 اس حيت هنا هذا الكاس ça veut dire n est égal à 1 ياك. هنا n est égal à 2. هنا n est égal à 3. هنا n est égal à 4 5 6 7. اوكي دونك كتحط هنايا 4 اس 5 اس 6 اس 7 اس 8 اس. هنايا بالنسبه ل n est égal à 1 قلنا ما عنديش لي زوربيتال بي. دونك فين كاينين لي زوربيتال بي؟ كاينين ابارتير من n est égal à 2. دونك هنا عندي 2 بي 2 اس 2 بي. بالنسبه ل n est égal à 3 كتكون عندي 3 اس و 3 بي وحتى 3 دي. كتبان لي واحد لوربيتال جديده حنا ما شفناش في الاخر مي كتبان لي واحد دي هي اللي فيها 5 ديال لي كاز قلنا قبيله. بالنسبه ل n est égal à 4 كيكون عندك 4 اس
وال4 بي وال4 دي وكتزاد لي واحد الاوربيتال اللي هي اف. اوكي فهمتوا دابا اللعيبه؟ 5 بي 5 دي 5 اف 5 واحد الاوربيتال جديده اللي هي جي. دونك هاد لاغيغ شنو كتقول لي؟ كتبدا بهذا الترتيب هذا. دونك كتبقى هكا غادي هكا هكا. دونك بالنسبه ل 2 اس كدير هكا هكا. دونك كتمشي بالدياغونال. اوكي دونك الا كان عندك دي زيليكترون كتبقى ترتبهم بهذا الترتيب هذا، يعني كتبدا بواحد اس. شنو كاين مور واحد اس؟ كاينه 2 اس. شنو كاينه من 2 اس؟ قلنا كنقز لهنا عندي 2 بي وعاد من تحتها كاينه 3 اس. شنو كاينه عاوتاني فاش كنسالي مع الدياغونال كندوز للدياغونال. دونك هذا هو الاول، هذا الثاني، هذا الثالث، هذا الرابع. اوكي عاوتاني كندوز ل 3 بي 4 اس. اوكي 3 دي عاوتاني 4 بي و 5 اس وانت غادي. واش نفهموا هاد لاغيكل هادي ما فيهاش شي حاجه خصنا نابليكيها على شي حاجه اللي هي غيال. اوكي دونك نديرو اكزومبل باش نفهموا هاد لاغيكل ديال الرومبليساج. ناخذ زد مثلا، عندي شي اتوم مثلا ناخذ زد انتيغرال ديالها هو 53. دونك زد عندها اتوم نوتر عندها زد انتيغرال 53، يعني شحال فيها من الكترون؟ فيها 53 الكترون. دونك هاد لي زيليكترون خصني نستفهم على دي زوربيتال. اوكي دونك قلنا مناش كنبداو من الصغيره. الاس شحال كتهز الاوربيتال اس؟ هاد اللي غير خصنا نعقل عليهم. الاس شحال قلنا؟ 2. دونك ها هي 2 هنايا 2 قلنا الاوربيتال بي هي 6 حتى نوصل ل 53. دونك دابا راه درت غير 10. هنايا 2 وهنايا 6 دونك هي 8. هنايا 2 الاوربيتال دي قلنا كتهز لي 10. اوكي هنايا عاوتاني 4 بي هنايا 6 دونك مازال ما وصلت ل 53. دونك نكمل هنا نورمالمون. فين وصلت لهنا. ننقز عاوتاني ل 4 دي 5 بي 6 اس. اوكي دونك باش ما نخلطهمش. اوكي قلنا 5 اس 2 ها هي 4 دي 10 ها هي. دونك شحال دابا وصلت؟ عندي 10 20 18 30 36 كيف 10 يلاه 48. 48. اوكي دونك شحال باقيه هنايا قلنا 5 5 وي. هاي دونك هادشي اللي الفوق كنضرب عليه ما عندي لا صالح. دونك هذا هو هذه كتسمى لا كونفيغوراسيون الكترونيك ديال هاد لاطوم هذه اللي عندها 53 الكترون. اوكي كاين اللي كيكتبها على هذا الشكل، مي هاد لا نوطاسيون كنا كنديروها ما كداش، يعني كنا كنديروها في السانكيام مي دابا ما كداش. سوا كدير كا 2 هي يعني كا هي قلنا ان كتهز ليا 2 ديال لي زيليكترون. لا كوش ال كتهز ليا 8 ديال لي زيليكترون. لا كوش ام كتهز ليا 18 تنوصل عاوتاني ل 56. لا كوش ان قلنا كتهز ليا حتى هي 18 وتبقى ليا لا كوش التاليه اللي هي او كتهز ليا 7 ديال لي زيليكترون. دونك هذه اللي درت اللي خدمت بلي كوش. هنا راني خدمت بلي سو كوش يعني بالاس والبي. هادو الكا والال والام قلنا سو سون دي كوش. سي بون مي كتكون هاد النوطاسيون الثانيه ما كنديروهاش. النوطاسيون الاولى هي اللي مهمه. ديروا صوبوا لي هذا ليكزومبل هذا عطيتكم زد ايتيغال 37. اوكي دونك لا غير قلنا 1 اس 2 اس 3 اس 4 اس. هنا 2 بي 3 بي 3 دي. هنا 4 اس 4 بي 4 دي 4 اس. دونك بلا ما نكمل الاخر حيت ما غاديش نوصل لها. اوكي دونك شنو هي لا كونفيغوراسيون الكترونيك؟ قلنا 1 اس 2 اس 2 بي 3 اس 3 بي 3 دي. هنايا شوف وصلت ديجا ل 37 الكترون. قلنا هنايا 2 هنايا 6 دونك 10. هنا عاوتاني 2 6 دونك 18. هنا قلنا دي كتهز لي 10 دونك 28. دونك فين وصلنا دابا؟ قلنا درنا هادي درنا هادي درنا هاد 2 درنا هادي قلنا 3 دي 4 بي 5 اس. دونك وصلت ل 5. دونك 3 دي 4 بي و 5 اس. البي قلنا كتهز 2 وهادي اخر دونك مازال خصني نكمل نزيدو 4 دي هنايا. اوكي بلاتي هنا راه خربقت فقال لي شي
قلنا هنايا 5s هنايا 5p هنايا 5d 5f و 5g. فين وصلنا حنايا؟ قلنا 3d موراها 4p موراها 5s. دونك ديجا راني وصلت هنايا، راني وصلت ل 37 هنايا. دونك 10 20 26 ديجا وصلت ل 37 ياك؟ فاش كنضرب نحسب 4 بي 6 اوكي. دونك راه ديجا وصلت اللي بغيت انا 17 اوكي 17 مازال وصل ما وصلنيش. جو بونس هنا غير 27 ياك. 2 4 10 12 18 28 29 و 6 35. دونك ديروا لنا 35 بقات جوج. اوكي. دونك الا كتب لي 35 نوصل حتى 5 اس 1 ونوقف. داكور. اوكي. دونك انا اللي كيهمني في لا ستركتور ولا في لا كونفيغوراسيون الكترونيك ديال واحد لاطوم اللي كتهمني هي هاد لاكوش التاليه كاع. علاش هاد لاكوش التاليه كاع هي اللي كتهمني؟ دونك هادو اللي في الوسط كيتسموا لي زيليكترون دو كار، هادو ما كيتفاعلوش مع العالم الخارجي، يعني ديال لاطوم هذا لي زيليكترون دو كار. اوكي. هادو ديال لاطوم، هادو زيليكترون ديال لاطوم كينتميو للاطوم، امبوسيبل تحيدهم لا. مي هاد الالكترون التالي او هاد لاكوش التاليه هي اللي كتفاعل ليا مع النيفو او مع العالم الخارجي او مع لونيفير. يعني توت لا شيمي كامله من ا تا زد طالعه على هاد لاكوش هادي كتسمى لاكوش دو فالونس. يعني اللي غادي يكمل الشيمي غادي يبقى يهتم غير بهاد لاكوش هادي، ما عنده ما يدير هادشي ديال الكار. سي بون. بيان سور كاين دي ريغل دو رومبليساج مازال ما هضرت عليهم تنوصل لوكا، حيت بعض المرات كتكون عندك الدي. دونك عقلوا على هذه الدي فوقاش كتكون ستابل هاد لاكوش دي هي الا كانت دومي رومبلي او لا سومي رومبلي او لا رومبلي كامله. اوكي. دونك دابا نشوفوا دي كا. ما عرفتش واش عندي هنا دي كا ديجا. اوكي. ما عنديش دي كا ستابيليتي. مسيو وي. واش بالضبط تكون دي ولا خاص نقارنوا هذوك جوج الاخرين؟ لا في جوج الاخرين في التوالى. دونك دي عندها غير فاش كتكون دي مع الاس مثلا، دي ديما كتفضل انها تكون سوا دومي رومبلي سوا رومبلي كامله. غير بالنسبه للدي هنا كنهضر غير على بالنسبه للدي. كاينه بيان سور اني كريتير اللي هي سامبليفي بالنسبه لهاد لاكوش. عاود ما دير مثلا سطر فيها 1 اس 2 اس 2 اس شنو كديروا؟ دونك انا نكتبها لكم هنايا. ناخذوا لي غاز غار. كتاخذ واحد الغاز راه. اوكي. مثلا كنعرفوا بان لي غاز راه مثلا الهيليوم. شنو هو ان غاز راه بعدا حيت هما بين لي كيسيون اللي كيتحطوا في كونكور نيون. شكون يمكن نقول شنو هو ان غاز راه ثيرموديناميكمون ولا شيميكمون كيبطون. وكاين الكزينون. جينيرالمون كتكون طبقه فيه واحد لا ريغل بي في ايتيكال ان ار تي كيكون ستابل. هي هذيك لا غير. يعني علاش كنطبق هذيك بي في تيكال ان اف تي؟ شنو كنسيبوزي باش كنحط هذيك لا ريغل؟ كندير واحد لا سيبوزيسيون اللي هي اللي كنديفيني بها لي غاز. دونك اون فيت ان غاز هو واحد لو غاز اللي ما بين لي زاتوم ديالو ما كاين حتى شي انتراكسيون. اون نيغليج تو لي انتراكسيون. اوكي. يعني ما كايناش اون انتراكسيون ما بين اتوم واتوم بحال كل واحد بوحديته. يعني بحال ستابل. خلاص. شيميكمون كيكون ستابل. سا فيدير كوا ستابل؟ سا فيدير كل كوش ديالو كاملين عامرين ما كاين حتى شي كوش خاوي. يعني لي زيليكترون كاملين بلاصين معمرين هذيك البيوت. حيت فوقاش غادي يتفاعل ليا من بعد نشوفوا لا ليزون شيميك فوقاش يوقع ليا التفاعل هي فاش تكون مثلا داك البيت بيت خاوي. دونك بيت خاوي غادي يخلي الالكترون يجي مع لا برا واحد لاطوم واحد اخر باش يتبلاصا تما، وهذيك هي لا ليزون شيميك. داكور. دونك نتوما خصكم تعقلوا بالنسبه تحطوهم في الترتيب. علاش؟ باش تعرف الاخر ديالو، باش تعرف شحال عنده من زيليكترون. مثلا الهيليوم كنعرف عنده جوج ديال لي زيليكترون. النيون دونك شحال عندهم الكترون؟ عنده 10. لارغون
AR ou AG, l'argon, AR, je pense, AG, l'autre نحاس, لا, نحاس, oui, AG نحاس. الكريبتون عندك 36 دونك 2 10 18 36 وكاينه 54 دونك كيزينو 54 وكاينه 86 مسيو واه ما كاين حتى شي اسوس يعني نقدروا نحفظوا بها او موان دوك لي كاز الاولين اللي في طابلو اتوميك طابلو بيريوديك ما عرفتش اش كتبغيو تحفظوه وي قالت لنا اون اسي اننا نحفظوه نتوما اس ام سي لا انسى كاين اللي غيقولوا لنا تحفظوا هذيك الجمله ديال اللي بكنوفني اللي من وراها اللي ما عرفتش كيفاش كاين عندي هنا في الديابوات عندي جمل يعني كتبان لي ماشي زعما ضروريه ما حيت حنا قالت لنا خاصنا نحفظوها وي هي هذيك ديال هي اوكي دونك جو بونس عندي دي فراس جو بونس فهاد السلايد هذا دابا نحط لكم دونك دابا قلت لكم هنا الفوق غنبقاو نستعملوا في هذيك لا كونفيغوراسيون الكترونيك غنبقاو نستعملوا لا كونفيغوراسيون ديال واحد الكازغا مثلا دونك كنعاود نحط لا غير كلوشكوفسكي هنايا دونك شنو قلنا ك ال ام ان او بي والكيو شنو كيو الاخرى نزيدو حتى الأ قلنا هنا درنا اس 2 اس 2 بي هنا قلنا 3 اس 3 بي 3 دي باش تعقلوا علاش باش تعقلوا غير على هاد لي نومبر التاليين اون فيت الهيليوم كيكون عنده هاد لاكوش كامله عامره يعني اس 2 يعني يكون فيه جوج ديال الالكترون بالنسبه للغاز الثاني اللي هو النيون شحال يكون فيه جوج وسته قلنا يكون فيه 8 ديال لي زيليكترون لا بلاش ومازال واحد اس هاد الجوج هادي دونك كدير هكا داكور بالنسبه للA ار دونك كدير جوج زائد جوج هي جوج زائد جوج 4 4 مع 6 هي 10 زيد هنا عاوتاني جوج 6 10 دونك لارغون غادي يعطيك 18 الكترون هو 18 اللي درت هنايا دونك اون فيت هاد لي غاز راه هي فاش كتكون هادو كاملين عامرين لي كوش كاملين عامرين دونك مثلا الا كانت عندي واحد لاطوم اللي عندها مثلا غير 4 ديال لي زيليكترون مثلا دونك عندي واحد لاطوم اكس عندها 4 ديال الالكترون قلت لك دير لي لا كونفيغوراسيون الكترونيك دونك قلنا هي 1 اس 2 2 اس 2 ولا نديرو حنايا 5 باش ندخل هذيك بي 1 اس 2 2 اس 2 2 بي 1 قلنا هاد 1 اس 2 2 اس 2 دونك هنا ما يمكنليش ندخل 2 دونك 1 اس 2 ديال من ديال هيليوم هي ديال الهيليوم دونك كنرمز لها دابا هاد لاطوم هادي كنرمز لها بحال هكا كندير الهيليوم وهذاك الشيء اللي كيبقى كيتسمى لا كوش دو فالونس دونك لا كوش دو فالونس ماشي هي الجوج بي 1 بوحديتها راه هي 2 اس 2 2 بي 1 اوكي حيت كاين اللي غادي يشوف اس عامره غادي يقول بويسك عامره راه ستابل دونك ما غاديش يدخلها في لا كوش دو فالونس دونك لا كوش دو فالونس كنشوف الان اون فيت مثلا هنا عندي الان الكبير اللي قدام بي دونك بي هنا هي اللي خاويه الا درتي لي كاز كوانتيك ديال بي غتلقى شي حاجه بحال هكا عندها ان سول الكترون من بعد نشوفوا علاش حطيتو هنا ما حطيتوش هنا وما حطيتوش هنا اوكي اون فيت كما قلت لكم لا كوش دو فالونس خصني نزيد حتى 2 اس 2 اس 2 بي 2 اس واخا عامره سي بون اذا شنو هي لا ريغل اللي غادي نبقى نستعمل هي اللي كانت عندك مثلا هذاك زد اللي كتقلب عليه زد الا كان محصور ديال هذيك لاطوم اللي باغي تصوب لا كونفيغوراسيون الكترونيك الا كان محصور ما بين 0 ما بين 2 و 10 غادي نستعمل معاها لا كونفيغوراسيون ديال الهيليوم الا كان الزد ديالو محصور ما بين 10 و 18 غادي نستعمل معاه لا كونفيغوراسيون ديال النيون دابا راه فهمتوا البرانسيب ما بين 18 حتى ل 54 او حتى 36 بعدا حتى 36 نستعمل لارغون اوكي حتى نوصلوا للكزينون ولا اوكي دونك دابا لا كونفيغوراسيون الكترونيك دونك هذه هي لا بلو سامبل لا كونفيغوراسيون الكترونيك اللي كنقلب عليها شنو غادي تكون هي لا كونفيغوراسيون الكترونيك دو غاز رare plus la couche externe ou la couche de valence. C'est bon?
نرجعوا لهذاك ليكزومبل اللي درت قبيله زد ايكال 53 دونك باش نحيدوا هذا حيت هذا هو اول كيسيون كيتحل زد ايكال 53 الى عقلتو كنا درنا ا اس 2 دابا راكم عرفتوا 2 اس 2 2 بي 6 3 اس 2 3 دونك كاينه 3 بي 6 دونك 3 اس 2 3 بي 6 وهنايا كتجي 4 دي 10 دونك هادشي كديرها بلا ريغل ديال كليشكوف موراها كاينه 4 اس 2 4 بي 6 مازال وصلت ل 53 موراها 4 دي 10 ندوز 5 اس 2 و 5 بي 5 كتبقى هذه اللي بقات التاليه دونك هاد الزد ديال هذا مناش قلنا محصور زد est égal à 53 يعني إنا كونفيغوراسيون غادي نستعمل ديال من 3 دي 10 مازال هنا خصني نكمل بلاتي نكمل هنا و 3 وهنا عندي 3 دي 10 هذه 3 هنايا خصني نكمل باش نوصل لهاد الحاله هذه حيت مازال وصلت لها الا كانت زد محصوره ما بين 36 حتى 53 ولا حتى 54 حتى 54 كنستعمل لا كونفيغوراسيون ديال ديال بلاتي النيون قلنا لارغون وكاين الكريبتون اوكي دونك هاد الحاله شنو يمكن لي ايكيفالونت لا كونفيغوراسيون الكترونيك ديال الكريبتون شحال فيه من اتوم قلنا شحال فيه من الكترون دونك شحال قلنا الكريبتون فيه من الكترون فيه 36 اوكي دونك فيه 36 دونك كنحط هنايا ديك 36 ديال الالكترون شحال تبقى ليا شايطين دونك 36 باش نوصل ل 53 دونك يبقاو ليا 12 الكترون اوكي دونك غادي نرجع لا كونفيغوراسيون هنايا لا غتبقى 17 بلاتي 17 لازم نديرو كالكول اوكي دونك كتبقى لي 17 الكترون يعني ابارتير من لهنا دونك هادشي كامل ديال الكريبتون هذا هو الكريبتون دونك شنو يبقى لي شايط تبقى لي 4 دي 10 5 اس 2 و 5 بي 5 سي بون وإلا سولتك هنا شنو هي لا كوش دو فالونس راه ماشي هي 4 دي 10 5 اس 2 5 غير هاد 5 اس 2 5 بي 5 غير هادي ديال لا كوش دو فالونس هادي راه عامره ديجا ستابل حيت عندها ماشي نفس ان دونك اول حاجه شنو كنشوف التاليه كاع التاليه اللي خاويه بي راه مازال لها الكترون باش تعمر ياك هاد بي هادي خصها الكترون دونك هادي اللي ماشي ستابل كنشوف الان ديالها 5 دونك خصني حتى نشاركها معاها اما هادي عندها الان ديالها 4 صافي راه لي زيليكترون ديالها سو سون دي زيليكترون دو كور نزيدو اكزومبل واحد اخر الا كانت عندك زد ايتيغال 48 دونك كنرجع لا كونفيغوراسيون قلنا غادي نستعمل ديال لارغون ياك والارغون شحال فيه من اتوم شحال فيه من الكترون فيه 18 اوكي اولا بلاتي ناخذ 48 إنا كان 48 راني في هادي لارغون ولا نخدم الكريبتون لا راني في هادي 48 هنايا اوكي دونك راني في لو كاد بحال هذا النيت دونك فاش كتكون عندك زائد ايتيغال 48 دونك 48 شنو قلنا هي 36 زائد 12 دونك هذا هو ديال الكريبتون دونك غادي نرمزو بحال هذا الشكل هذا دونك هو هذا وهذاك 12 الكترون اللي غادي تبقى غادي نبلاصيها في هذا الشيء اللي باقي ليه هنايا دونك ندير 4 دي 10 وتبقى لي 5 اس 2 سي بون فهمتوا دابا هاد لا ريغل هادي هي درنا زيد ايتيغال 33 دونك 33 غنحاول نكتبها بلارغون حيت لارغون هو اللي عنده 18 الكترون ياك دونك نكتبها على شكل 18 زائد دونك هو 18 زائد 15 في الكال يلاه درنا ما كاينش اذا كوش ديال فالونس حيت بجوج عامرين دوك الاخرين لا كوش فالونس ديما عندك دونك لا كوش هذيك اس زعما عامره كامله لا واخا عامره هاد 5 اس 2 واخا اون فيت راه عندك هنايا واحد 5 بي غير هذيك بي خاويه دونك فاش نديرها اون فونكسيون ديال لي كاز كوانتيك راه بامكاني نمثل معاها 5 بي غير نخليها خاويه اوكي دونك لا كوش فالونس هي لا كوش التاليه
باش نفهمها دونك فاش ندير اون فونكسيون ديال لي كاز كوانتيك غادي تبان لك 5 اس قدامها ديما توجور لاصقه مع 5 بي وهذيك 5 بي بويسكي اللي خاويه صافي راه يمكن لها تستقبل دي زيليكترون وهاد 5 اس 2 راه بامكان نقلع منها الكترون هاد الالكترونات راه ساهل نقلعوا منها صافي راه هي اللي كتفاعل مع الميليو اكستيريور باغ كونطخ 4 دي شنو قلت لكم انا كتشوف لاكوش التاليه وكتاخذ الان الكبيره ما كتاخذش مع هاد الان هاد ديال 4 دي وا سي بون بالنسبه للارغون قلنا عنده 18 الكترون وهذيك 15 الكترون اللي باقيه غادي تكملها بالعرض ديال كليشكوفسكي تجيك دونك دابا عرفتو قلنا 18 الكترون غادي نشوف غير هذه الاولى مثلا هنا عندي 2 4 10 12 و6 18 دونك خصني نزيد 3 دي شحال قلنا باقي لي 15 الكترون دونك ندير 3 دي 10 هنا عندي 4 اس 2 و 4 بي حتى وصلت 10 4 بي 3 شنو هي كوش فالونس هنايا هي هذه واش سي بون مفهوم هذا واش دابا كتعرفوا ديروا لا كونفيغوراسيون الكترونيك ديال نيمبورط كيل اتوم فونكسيون ديال هاد لي غاز رار سي بون مفهوم مسيو وي في هذيك زد اللي كتساوي لنا 48 لا كوش اكسترن واش هي 5 اس 2 بلس 5 لا. بي 0 بلا ما ندير دونك اوتوماتيكمون كنقول هي 5 اس 2 صافي نقول هي غير 5 اس 2 ضروري كناخذوا لي دو الاخرين كناخذ الان لو بليز الفي ال كبيره كاع سي بون سي بون دونك نزيدو دي زيكزامبل حيت هادو كيتحطوا نورمالمون في لاتوميستيك تكونوا عارفينهم دونك الا كان دابا صوبوا لي ديال زد ايكال 32 زد ايكال 32 دونك انا غاز غادي نخدم كنرجع لي غاز كنشوف شكون اللي قريب دونك عندي 36 كبر منها دونك كنشوف اللي تحت منها دونك خصني نكتبها اون فونكسيون ديال لارغون دونك 18 زائد ياك دونك هذه راها 18 زائد 14 دونك خصني نكتبها بدلاله لارغون دونك نكتب لارغون بيان سور باش كنكمل بلا ريغل ديال كليشكوفسكي دونك كليشكوفسكي قلنا لارغون كتزيد عليها 3 دي وال 4 اس دونك 3 دي هي الاولى 3 دي وال 4 اس وال 4 بي الا ما كملش عاد كنزيد قلنا 18 قلنا هذه كتهز 10 شحال باقيه باقيين 4 ديال لي زيليكترون هذه جوج وهذه جوج داكور الا سولتك شنو هي لا كوش فالونس هنا قلنا لو ان لو بليز الفي اللي هو 4 دونك هادشي كامل كوش دو فالونس يلا شي وحده تصوب ليا زد ايكال 26 دونك انا غادي نخدم بلارغون دونك هي 18 زائد ياش زائد 8 يلا صوبوا لي عطاوني لا كونفيغوراسيون الكترونيك هين انت اللي ما هضرتيش انايا يلا انت غادي تكون لارغون و 3 دي 8 3 دي صافي نوقف وشنو هي لا كوش دو فالونس في هاد لوكا هو 3 دي 8 بلاتيني زد ايكال 26 انا اوكي لارغون 18 3 هنايا بلاتي نورمالمون هنا راه ناقص هنا واحد 4 اس 2 دونك هنا عندي واحد 4 اس 2 هي اللي كتعمر الاولى دونك دابا نشوفوا هاد الراجل هادو اون فيت عقلوا على هادي توجور 4 اس كتعمر لا بلاتي العكس 3 دي اللي كتعمر هي الاولى اوكي 3 دي دونك دابا نشوفوا هاد لا ريغل هادي فوقاش حيت كاين دي زيكسيبسيون اون فيت هنايا لاكوش غادي تكون كتكتب على هذا الشكل هي 3 دي 2 4 اس 2 4 اس 2 و 3 دي 6 ولا كوش دو فالونس غتكون هي هاد 3
دي 6 هي اللي ما عامراش. دونك دابا نشوفوا هاد علاش لاغيكل هادي. لاكوش اللي قبل منها ما كانتش من ورا لاغون اس 4 اس. هنايا راه احترمت لاغيكل هنا درت 3 دي عاد موراها 4 اس. هنا من بعد علاش تقلبوا؟ اها لا بلاتي لا بلاتي 3 دي كتجي قبل 4 بي. نورمالمون 3 دي كتكون هنايا قبل 4 بي. دونك الا احترمت لاغيكل دونك بالنسبه للاغيكل ديال كليشكوفسكي دونك مازال نهضر على لي زيكسيبسيون ديال لاغيكل، حيت شي بعض المرات فاش كندير دياغرام انرجيتيك كنلقى بان مثلا هذه هي لاكوش 4 اس 4 بي ما كتكونش قريبه، ما عندهاش نفس الانرجي، كتكون تقريبا مديكالي عليها شويه، تقريبا نفس الانرجي مي مديكالي عليها. و 3 دي كتكون بيناتهم. دونك هذه مثلا هذه هي 3 دي وهذه عاد ال 4 بي وهذه هي 4 اس. دونك مازال نرجع لهاد لي ريغل ديال لي زيكسيبسيون ونهضر على لي ريغل ديكسيبسيون ديال الدي، حيت الدي كما قلت لكم سواء كتكون ستابل فوقاش كتكون ستابل هي اللي كانت كومبلي ولا سيمي كومبلي. يعني الا كانوا فيها 4 ديال لي زيليكترون وقدام واحد 4 اس اللي هي عامره، شنو غادي دير؟ غادي تاخذ من هذيك 4 اس تاخذ منها الكترون باش توصل لا مواتي. دونك هادشي اللي غادي نهضروا عليه من بعد. دونك بالنسبه للدي الدي قلنا كنريبريزونتيها ب 5 كاز كوانتيك، ياك 1 2 3 4 5. ايماجيني فيها دونك قدامها واحد 4 اس 2 دونك عندك 4 اس 2 وعندك 3 دي 4. اوكي دونك لا ريغل ديال دي قلنا سواء غادي تكون دونك هذه هي لا بلوس ستابل، سواء غادي تكون فيها 5 الكترون سواء غادي تكون فيها كومبلي دي زيليكترون. دونك هنا شنو غادي دير؟ بحال اللي غادي تطير من هذا ان الكترون باش توصل لا مواتي غتولي هي 3 دي 5 و 4 اس شنو تولي 4 اس 1. دونك مازال غادي نهضر هاد لا ريغل ديال كليشكوفسكي غادي نهضر عليهم، او لي زيكسيبسيون ديال لا ريغل ديال كليشكوفسكي غادي نهضر عليهم كل وحده بوحديها. سي بون. دونك هادي غادي نرجعوا لها سيرتو في يعني فاش لي زاتوم اللي كنوصل لهم 3 دي، يعني ابارتير من 20 الكترون جو بونس ولا من 22. دونك كيوقع لي هذا المشكل ديال 3 دي مع 4 اس. اون فيت 4 اس كتعمر قبل 3 دي، ولا تبعت لا ريغل ديال كليشكوفسكي ما غاديش نتحفظ الترتيب هذا. اوكي دونك ما عرفتش واش عندي هنا لي زيكسيبسيون ديال لا ريغل. عندي 3 اس 3 بي. واش عندي شي اكزومبل شيما ديال لويس اتوميك. je pense عندي la règle de Hahn. OK je pense عندي في des exercices دونك نخليهم حتى لي زيكزارسيس ونناقشوا كل ريغل. ما عنديش نورمالمون بزاف، يلاه عندي واحد 3 ديال لي ريغل اللي خصني نحدي معاهم وصافي. دونك دابا غادي ندوز لو موديل ديال لويس. اوكي دونك اولا لو شيما ديال لويس كلشي وصل للشيما ديال لويس اتوميك. كلشي دارها الشيما ديال لويس. وي ولا نو؟ كاين الصوت بعدا؟ اوكي دونك حتى واحد ما دارها. داكور دونك الشيما ديال لويس شنو غادي يركز بزاف كما قلت لكم، حيت توت لا شيمي فين كاينه في لاكوش دو فالونس. دونك لويس غادي يركز غير على ديك لاكوش دو فالونس، حتى باقي الاخر ما غاديش يديها فيه. اوكي دونك لي زيكزامبل ناخذ اكزومبل مثلا فاش كتكون زد ايكال 13 وغادي نمثلها سو فورم ديال لي كاز كوانتي. مثلا خليتي زد ايكال 13 شنو قلنا 13 غنكتبها اون فونكسيون ديال 10 بلس 3 اللي هو النيون. دونك هي النيون غادي تبقى لي واحد 3 زيس 2 3 زيس 2 و 3 في 1. اوكي حيت النيون فيه 10 ديال لي زيليكترون. سي بون
دونك هاد 3 اس 2 غادي نحاول نكتبها سو فورم ديال لي كاس كوانتيك. دونك شنو هي 3 اس 2؟ قلنا 3 اس فيها كاس كوانتيك ولا كوش بي او لا سو كوش بي فيها 3 ديال لي كاس كوانتيك. دونك الا بغيت نمثل فيها لي زيليكترون قلنا الكترون طالع هابط وهنايا غيبقى لي الكترون واحد طالع. دونك بالنسبه لي راجل ديما كنبدا بالالكترون اللي عندهم سبين اب هما لي انرجيتيكمون فافورابل. اوكي حتى كنسالي مثلا كان فيه 3 ديال لي زيليكترون غادي ندير هكا مثلا غادي نرجع لهاد لا ريغل حتى هي وكنخليها دابا. اوكي دونك هذه هي لا كوش 3 بي 1. بالنسبه لزيت ايكال 23 دونك 23 غادي نكتبها اون فونكسيون ديال لارغون اللي فيه 18 الكترون زائد 5. دونك نكتبها بحال هكا هي لارغون غتبقى ليا 3 دي 3 4 اس 2. دونك كتلاحظوا راني ابليكيت لا ريغل يعني بديت ب 3 دي عمرتها بعدا ال 4 اس عاد دزت ل 3 دي. اوكي اذا الا بغيت نريبريزونتي هاد لا كوش دو فالونس شنو قلنا 3 دي شحال فيها مكاز كوانتيك؟ فيها 5 1 2 3 4 5. وشحال فيها الكترون؟ فيها 3 ديال الالكترون. الا بغيت نبلاصي 3 ديال الالكترون شنو قلنا؟ كنبدا بالسبين اب سبين اب سبين اب هما 3. دونك هذه هي لا كوش 3 دي 3. وبالنسبه ل 4 اس 2 شحال فيها الكترون؟ فيها 2. دونك غنرمزو بحال هكا. دونك هذه هي 4 اس 2. هنا واش هاد الالكترون يمكن له يدوز لهنا ولا يمكنلوش؟ شنو قلنا فوقاش تكون 3 دي ستابل هي اللي كان فيها 4 5 ديال لي زيليكترون. هنا عندها غير 3 ديال لي زيليكترون. دونك هنايا بعيد دونك غتمشي ليا غير الانستابيليتي ما غاديش تفيدني بوالو. ما غاديش تفيدنا بوالو. دونك خص يكونوا هنا 4 ديال لي زيليكترون عاد تاخذ من هذا الالكترون باش تولي ستابل. اوكي دونك هنا غادي تبقى هكا سي بون. دونك دابا غادي نهضر على لا ريغل دو هوند هي هذه اللي هضرنا عليها دابا. دونك شنو هي لا ريغل دو هوند concernant le remplissage. Donc le remplissage des sous-couches, donc on a dit notre allion Camille, le remplissage des sous-couches. Ok, incomplète. Donc incomplète, les camelages. بحال D, 3D5 ou 3D4, incomplète. Ou la 4P peut parfois. Donc après la règle peut parfois se faire de plusieurs manières. Bien sûr différentes. Ok. Donc هاد la règle de Hond غادي تمكن ليا باش نختار شنو هي la configuration اللي عندها l'énergie la plus basse يعني هي la plus stable. Donc فاش كنقول في l'atomistique فاش كنقول شي حاجه la plus stable c'est-à-dire اللي عندها l'énergie la plus basse. toujours l'atome كتختار عليها فاش هضرنا في لو موديل ديال بور ديفينينا واحد لو نيفو اللي سميتو لو نيفو فوندامونتال. هذا النيفو هو الالكترون اللي كيكون فيه مرتاح يعني l'atome ما كتعطيني حتى شي انرجي. دونك فاش يكون الالكترون في هذا النيفو هذا l'atome ما كتريونيش. فوقاش l'atome كتعطيني د لا لوميير هي اللي كانت في النيفو اكسيتي. اوكي دونك فاش كنقول دونك في الثيرموديناميك فاش كنهضر على الستابيليتي ولا في ليكيليبر ثيرمودينامكس كنقصد ليكيليبر ديال لي تمبيراتور. اوكي في ليدروديناميك فاش كنهضر على ليكيليبر راه كنقصد ليكيليبر ميكانيك يعني ليكيليبر ميكانيك هي ليغاليتي ديال لي بريسيون. في الدومين ديال لاتوميستيك فاش نهضر على ليكيليبر فاش نهضر على لا ستابيليتي راه كنقصد بها لينيرجي لا بلو باس. اوكي c'est bon. Donc, il y a des questions? Ok, donc la règle déjà هي اللي هضرت عليهم الفوق. Donc فاش نبغي نعمر مثلا عندي 2 الكترون وعندي لا كوش بي او لا سو كوش بي. دونك شباب ما كنخلط. دونك هاد جوج ديال لي الكترون بيان سور عندهم بزاف ديال لي كونفيغوراسيون سوا غادي تحطو بحال هكا
جوج بيهم يجيو هكا، هذه هي لا ريغل ديال اللي لا بلو ستابل. سوا غادي يجيو بحال هكا مثلا، اوكي، او لا يتجمعوا بجوج بيهم في لاكاز كوانتيك الاولى. دونك هادو راه كاملين محترمين لي ريغل اللي هضرنا عليهم في الاول، بان دوز الكترون ما يمكنش يكون عندهم نفس اللي هو البرانسيب ديكسكلوزيون ديال باولي، ياك هادو ثلاثه بيهم كيحترموا البرانسيب ديكسكلوزيون باولي. مي دابا شكون هي لا فوندامونتال، يعني شكون هي اللي عندها لينيرجي لا بلو باس؟ دونك دابخي اول لينيرجي لا بلو باس هي هذه، دونك هذه هي اللي غادي تكون ليطا فوندامونتال. ولي دو زوطخ الاخر غادي يكونوا اكسيتي. اوكي، دونك هادو اكسيتي. Ça veut dire quoi excité? Ça veut dire l'atome ما غاديش تاخذ هاد لا كونفيغوراسيون، من غير الا بزز عليها انا بشي انرجي من الاكستيريور. اوكي، دونك الاتوم بوحديتها غادي تخسر هاد لا كونفيغوراسيون هادي، ما غاديش تخسر هادو. سي بون. الا كان عندك ثلاثه ديال لي زيليكترون مثلا في بي، شنو قلنا؟ عندي ثلاثه ديال، سواء غادي يكونوا كاملين بحال هكا، دونك هذه هي لا ريغل اللي غتكون فري، هذه هي الفوندامونتال، او لا يمكن لي نلعب كيما بغيت. دونك سواء غادي تكون مثلا واحد هكا جوج هابطين، او لا الاولى عامره وحده هكا. دونك هذه غادي تكون هي اللي كتريسبكتي لا ريغل، او هي ليطا فوندامونتال، وهادو غادي يكونوا اكسيتي. فهمتوا لا ريغل ولا؟ بيان سور هنا علاش هذه نورمالمون باينه علاش اكسيتي، حيت ما يمكنش دوز الكترون حتى الكترون قدام الكترون راه غادي يوقع بيناتهم واحد لا رياكسيون، او واحد الانرجي دانتيراكسيون، يعني غادي تزاد واحد الانرجي سوبليمونتير على الاتوم. دونك هاد لا كونفيغوراسيون ما غاديش تاخذها، غادي تكون اكسيتي من غير الا بززت عليها على الاتوم ديالي. اوكي، هذه عاوتاني هذه كديمونطرا بيان سور بلي زيكواسيون، يعني بشرودينغر كتحسب لينيرجي كوريسبوند لا كونفيغوراسيون، لينيرجي كوريسبوند لا كونفيغوراسيون، وكطيح بان لينيرجي لا بلو صغيره كاع بزاف هي هذه. اوكي، دونك باش نفهموا شاك كونفيغوراسيون عندها اون انرجي. داكور. ندوزو دابا الشيما د لويس. دونك فهمتوا هاد لا ريغل دو اونت؟ يعني مثلا الا بغيت عندي 8 ديال لي زيليكترون، بغيت نبلاصيهم في الدي، شنو غادي ندير؟ عندي 1 2 3 4 5، دونك هذه مثلا هي 3 دي فيها 8 ديال لي زيليكترون، غادي ندير نبلاصيهم. دونك دابخي هاد لا ريغل دو اونت قلنا اول حاجه كنبدا بالاب كل وحده فيهم حتى كنسالي مع الاب، كنرجع للاول عاوتاني وندير الدور. دونك دابا 5 6 7 8 وكنوقف. دونك هذه كتسمى الفوندامونتال. واش سي كلير؟ اوكي. دابا غادي ندوز للشيما د لويس. دونك ندوزو غير دي زيكزامبل ما تكون ديروا بالكود. دونك الا خديتي مثلا الاكسجين عنده زد ايكال ا 8. دونك الا بغيت نكتب لا كونفيغوراسيون الكترونيك قلنا غادي نخدم الهيليوم هو اللي عنده صغر من 8. اوكي، غتبقى ليا 2s2 2p1 باش نكمل 10 8. دونك هاد لا كوش دو فالونس غادي نحاول نكتبها سو فورم ديال لي كاس كوانتيك. دونك قلنا هذه هي 2s وهذه هي 2p. 2p فيها 3 ديال لي كاس، 2s فيها 2. الا بغيت نستعمل نعمرها شنو قلنا؟ كنستعمل لا ريغل دو اونت. 2s ما عندي ما ندير لا عامره ديجا عامره، دونك غندير اب داون واحد قدام واحد. 2p فيها غير واحد دونك ما فيهاش مشكل ندير اب. اوكي، لا بلاتي شنو كنقول 2p 4 هنا 2p 4 فيها 4 الكترون. دونك 2p غادي تكون اب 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 ونرجع عاوتاني للاول وندير داون باش نكمل 4. سي بون. دونك حيت اليوم فيه 4 فيه جوج اليوم. دونك انا استعملت لا ريغل دو اونت باش حطيت هذا. دونك الشيما د لويس شنو كنشد الاكسجين ديالي ها هو، كنشوف شحال عندي من الكترون. هذوك كيتسموا دي زيليكترون سيليباتير.
هادو اللي غادي يديروا ليهم هما ريسبونسابل ديال الليزون وهادو غادي يتسموا دي زيليكترون اباريي اوكي اولا دي دوبلي ديال لي زيليكترون دونك شحال عندي هنايا مدوبلي عندي واحد جوج دونك غادي نمثلها بحال هكا واحد هذا دوبلي وشحال عندي بالكترون سيليباتير عندي جوج دونك كندير هنا نقطه وهنايا نقطه دونك هذه كتسمى الشيما دو لويس دونك اون فيت الا حطيت لك غير هذا الشيما نورمالمون يمكن لك تستنتج لا كونفيغوراسيون ديال لا كوش دو فالونس دونك هذا الشيما كتسمى سامبليفي ناخذ اكزومبل واحد اخر ناخذ لازوت دونك لازوت Z est égal à 7 donc l'azote N2N donc Z ديالو est égal à 7 donc تا غادي نستعمل الهيليوم دونك الهيليوم غتكون جوج 2s 2 وشنو تبقى ليها 3 2p3 دونك الا بغيت ندير لي كاز كوانتيك دونك هذه هي 2s هذه هي لا كوش 3 تي هذه قلنا فيها عامره استعمل لا ريغل دو اونت وهنا عندي 3 ديال لي زيليكترون قلنا كنبداو بالاب حتى كنسالي مع الاب الا باقي لي شي الكترون كنرجع للور دونك هنا سولت شحال عندي الكترون اباريي ولا دوبلي هذا كيتسمى دي دوبلي اوكي وهادو زيليكترون سيليباتير دونك غادي ندير 3 ديال النقط سي بون Ouais, c'est bon. Donc, je pense radicellement seulement à l'atome ici. Nadia, c'est bon? D'accord. OK. Donc, d'abord, les exceptions. Donc, comme jamais les exceptions de la règle Klishkovsky. Donc, exception. يعني اللي ما كيحترموش لا ريغل ديال كليشكوفسكي كاين دي كما قلت لكم كاين دي زوربيت اولا كاين دي سوكوش سوا فوقاش كيكونوا ستابل يعني خصني نحترم لا ريغل ستابيليتي هي الاولى اوكي دونك نحطهم دابا هنايا كاملين دو كليشكوفسكي وغالبا المشكل يكون في هذيك الدي دونك مثلا نبدا بزيت تيغال 24 اللي هو الكروم دونك زد est égal à 24 دونك اللي درنا لا كونفيغوراسيون سولون كليشكوفسكي دونك كنلقاوها بدلاله الارغون دونك كتكون هي الارغون غتبقى ليا 3 دي 4 دونك هادشي دابخي كليشكوفسكي و 4 اس 4 اس 2 اوكي وشنو قلنا حنايا بالنسبه للدي دونك هنا شنو كتلاحظوا الدي شحال خصها الكترون باش تولي سيمي كومبلي واحد دونك ناخذ واحد من الاكس دونك دابا انتما فهمتوا دونك تاخذ 3 دي تولي دي 5 والاخرى تولي 4 اس 1 دونك هذه هي لا كونفيغوراسيون ريال دونك هنا غادي نسميها كونفيغوراسيون ريال وهذه لا كونفيغوراسيون سولون كليشكوفسكي اوكي ما تنساوش شنو هي لا ريغل كليشكوفسكي هي 1 بلس ال كرواسون نزيدوا الكويفر دونك الكويفر كيتحتاج بزاف دونك الكويفر الزيت ديالو هي 29 دونك يمكن نكتبوا على شكل ديال الارغون دونك كتجيني 3 دي 9 4 اس اس 2 دونك هنايا شنو كتلاحظوا لا كوش دي فوقاش كتكون ستابل قلنا هي خصها توصل ل 10 دونك شنو هي لا كونفيغوراسيون ريال غتكون هي 3 دي 10 4 اس 1 راه فهمتوا دابا القلب اوكي دونك غير تشوف هاد الا درتي كليشكوفسكي وتحسب في هاد لا كونفيغوراسيون هذه كترومبلاسيها نوشان بعد دونك الاخرين راه باينين نفس اللعيبه قليل فين كتوصلوا الاف دونك كاين حتى لا ريغل بالنسبه للاف مي بويسك ما كتوصلوش غالبا ما كتوصلوش للاف اولا نديرو لكم اكزومبل في الاف ناخذوا اوكي دونك ناخذوا زيرو تيكال 54 اولا 57 اللي هو اللونتام سميتو ولا ناخذ 58 ونديرو 57 اوكي دونك زد ايكال 57 دونك نكتبو اون فونكسيون ديال الكزينون دونك كزينون شنو تبقى ليا دابخي كليشكوفسكي دونك كتبقى ليا واحد 4 اف 1 معها 6
S2. دونك هنا دخلت في الاوربيتال اف. المهم قليل فين كتوصلوا الاف، غالبا كتوصلوا واحد دي وصافي. داكور. دونك هنايا نورمالمون خصني نبين دي. هنا راه اون فيت راه عندي واحد الكات اولا 5 دي. هنا راه بحال عندي هنا راه عندي 5 دي مخبيه، عندي واحد 5 دي اللي خاويه ما فيها حتى شي الكترون. اوكي. دونك ناخذ هنا 5 دي مي كما قلت لكم فيها 0 الكترون. اوكي. دونك عاوتاني فاش كتكون الكات اف مع 5 دي، هذا الالكترون اللي كاين في الاف كيفضل يمشي للدي. دونك هاد الاف تولي خاويه يعني ما كايناش. وشنو غادي تبقى لي لا كونفيغوراسيون جديده؟ دونك لارغون غتجيني 5 دي 1 اولا 6 اس 2 5 دي 1. كون غلطت هنا وي 5 دي 1 6 اس 2 هي هذيك. دونك توجور عندك المشكل غير في الدي. فاش كتكون دي مع الاف، دي واخا ما تكون فيها حتى شي الكترون غادي تاخذ من هذاك الاف حيت الاف عندها الانرجي ديالها شويه طالعه. داكور. فاش كتكون دي مع الاس اولا دي مع الدي، دونك كنشوف هذيك لاغيك ديال سيمي رومبلي ولا اونتيامون رومبلي باش تكون ستابل. دونك نتوما عقلوا هادو هما جوج اللي كيبان لي انا يعني مهمين بزاف، هي ديال دي مع الاس ولا مع الدي، هذه اللي تقطعوا فيها ديما. اما مع الاف جو بونس با، حيت كاين الا تبعتي لي غير الكامل راه غادي تلقى بزاف ديال الهاي. دونك عقلوا لي نتوما او موان بعدا على الاس دي مع الاس ودي مع الدي. ابري الا عقلتوا حتى على الدي مع الاف راه مزيان. سي بون. دونك مازال تنحاول نجمع لكم حتى ديال الاف، حيت الاف تقدروا تطيحوا فيها الله اعلم. دونك دابا ندير لكم شي ريزومي لا ريغل كاملين في دقه وحده. دونك كما لاحظتوا بان هاد لي ريغل هادو، دونك توت سي ريغل او توت سي اكسبسيون مالهم توت سي اكسبسيون ils concernent des éléments donc اللي عندهم des sous-couches D ولا الاف incomplète bien sûr ما كيكونوش complet. اما الاس والبي ما عندهم حتى شي ريغل. داكور. لا ريغل دور دونك غير باش تحفظوا هادو ولا او موان تكون عندكم اون ايدي. دونك شنو هي لا ريغل دور؟ هي اون سوكوش totalement soit غادي تكون totalement remplie, ok, ou moitié remplie. قلنا confère غادي تكون هي la plus stable, confère une grande stabilité. اما في الحالات الاخرين ما كندير والو. اوكي. دونك هذه هي نورمالمون هذه هي لا ريغل دور. الا عقلتي غير على هذه صافي راه تفهم الدي وتفهم الاف. دونك الاف عاوتاني الا كانت سيمي رومبلي يعني خصها الكترون باش تكمل، دونك هذيك الالكترون غادي تاخذو من لاكوش اللي موراها. داكور. دونك هذه هي لا ريغل اون جينيرال اللي خصكم تعقلوا عليها. واش مفهوم هادشي اللي هضرنا عليه دابا هنا؟ دونك غير تشوفوا هاد لا كونفيغوراسيون دي 9 مع اس 2 اولا دي 4 مع اس 2. اوكي. شنو قلنا عاوتاني؟ قلنا دي 10 مع اس 1. دونك هذه كتولي دي 10 اس 1 وهذه كتولي دي 5 اس 1. اوكي. صافي هادشي اللي كاين بالنسبه للدي.
والاف تاهي تقريبا بحال دي تاهي غادي تكون سوا سيمي موتي رومبلي ولا توتالمون رومبلي. داكور. كاين دي كيسيون ندير واحد الكونكلوزيون هنايا. شابيتر جاي نورمال غادي يكون طابلو بيريوديك. الطابلو بيريوديك ما فيهش بزاف يعني ما فيش حاجه اللي هي صعيبه. بالنسبه لا ريغل دو سلاتير وقيلا نقدر حتى ندير مع الطابلو بيريوديك الا فهمتوا لي بيان سيغ هادشي كامل اللي هضرنا عليه هاد الحصه هادي. هاد الحصه هادي تقريبا راه كوفرينا تقريبا لاتوميستيك كامله. الشيما د لويس دابا راكم عرفتوا الشيما د لويس نورمالمون بانت لكم راه ساهله. خصك تعرف تحط لي كاز كوانتيك. الا عرفتي تحط لي كاز كوانتيك كتعرف شنو هما لي دوبلي ليبر ولي زيليكترون سيليباتير وكتحطهم فوق لاطوم ديالك وصافي انت ساليتي التمارين ديالك. اوكي دونك غندير واحد الكونكلوزيون ساليو دونك ريزومي. دونك هادشي اللي خصك تعقل عليه هادشي كامل. شنو قلنا بان ان الكترون دونك ان الكترون مالو il est caractérisé par 4 nombres quantiques اللي هما ال n وال l وال m والسبين. دونك هذه خصني نعقل عليها وخصني نعرف لا ريغل ديال كل وحده كي كندير نجبد كل وحده. قلنا بان هاد لي زيليكترون ما كيتبلاصوش دو نابورت كيل مانيير. دونك قلنا بان هاد لي زيليكترون ils se placent. Donc les électrons se placent. OK. Sur des couches sur des couches. OK. Caractérisé par un nombre quantique ou par le nombre quantique principal. Caractérisé par n. Après, فاش كيتحطوا في لا كوش n شنو كيدوزو؟ قلنا بان هاد شاك كوش مناش مكونه. chaque couche est composée de sous-couches. وهاد لي سي كوش كنا كنكاركتيريزيهم بهاد لو نومبر L. D'accord. وقلنا chaque sous-couche elle est composée une couche est composée de cases quantiques caractérisées par n. C'est bon? يلا سير شنو عاوتاني قلنا بان شاك كاز كوانتيك مالا ما يمكنلاش تقسم من جوج ديال لي الكترون. دونك شاك كاز كوانتيك ne peut pas contenir plus de deux électrons, bien sûr, de spin différents ou là de nombres quantiques opposés. شنو عاوتاني شفنا بان لا ريغل ديال اونت ولا ريغل ديال كليشكوفسكي هي اللي كتمكن ليا باش نحط لا كونفيغوراسيون الكترونيك. دونك لا ريغل دو كليش et Hund permet de trouver la configuration électronique. Donc, c'est de l'atome. OK. Ou bien sûr, je n'ai le schéma de Lewis qui va à partir, donc schéma de Lewis. Mais quand je vais à partir de la couche de valence. Donc, هادشي كامل غادي يمكن لي باش نبلاصي les atomes ديالي dans un tableau périodique. Tableau périodique.
ça veut dire اللي عندهم لا كوش اكسترن ديالهم كتسالى باس غادي نحطهم في واحد اللين ولا في واحد الكولون، اللي عندهم فيهم كتسالى بالبي غادي نجمعوهم في واحد الجروب. اوكي، حيت لا كوش اكسترن كما قلت لكم هي اللي كديتيرميني لا شيمي ديال لاطوم، يعني واش لاطوم ديالها غادي تكون كونديكتور، واش سهم نقلع منها الكترون. دونك حنا غادي نبلاصيهم كاملين. دونك لي زاتوم اللي كينتميو لنفس لا كولون غادي يكون عندهم تقريبا نفس لي بروبريتي شيميك، وهذا هو لو جيني ديال مينديلي. دونك مينديلي فاش حط طابلو بيريوديك توقع دي زاتوم بانهم غادي يكونوا قبل ما نكتشفوهم. اوكي، دونك هادشي اللي كاين. كاين دي كيسيون بيان سور. لي زيكسيبسيون خصنا نخدموا عليهم في التبانه بزاف، يعني اشاك فوا نديرو شي اكسيبسيون باش نبقاو حاضرين معاهم. مسيو وي ما نديروش لي كونفيغوراسيون ديال لي زيون. بالنسبه لي زيون تقريبا بحال هكا. لي زيون غادي نقلع غير الكترون، ما غاديش يتبدل شي حاجه. شنو هو انيون؟ راه هو لاطوم قلعتي منه ان الكترون ولا دوز الكترون ولا تروز الكترون. مي بارفوا كيخصك من دي بلاص بريسيز انك تحيد لي زيليكترون. قلنا لي زيلكترون مناش كيتحيدوا من لاكوش دو فالونس. اوكي، دونك سوا غادي نخدموها في التمرينات، الا مازال غادي نهضروا على الانرجي ديونيزاسيون بالنسبه للاخر. دونك او موان الا حيدتو عليا غير هادشي راه ديجا بيان، حيت التمرين غادي يكون هادشي ديال الكل اللي درنا في الكوار تلقاه في التمرين. ديتيرميني لا كونفيغوراسيون، ديتيرميني الشيما د لويس، شنو هي لا كوش دو فالونس، كتبها لي اون فونكسيون ديال الغاز رار. دونك هادشي اللي غادي يكون في لي زيكزارسيس. ابري يعطيك مثلا شي اليمون في الطابلو بيريوديك يقول لك شنو هي لا لين ديالو، شنو هي لا كولون ديالو، شنو هما لي بروبريتي ديالو اكسيتيرا. دونك هادشي غادي نشوفو من بعد. وتبقى لي سلاتر شويه سهله، ما فيهاش شي حاجه معقده. دونك هذا ان موديل بولي الكترونيك، الموديل ديال سلاتر. Monsieur, s'il vous plaît, on a par exemple juge ديال les cations qui يقول لنا qu'il est le plus stable entre les deux. انطلاقا من واش تحسب الانرجي، انطلاقا من لي من زينرجي الكونفيغوراسيون. جوج ديال لي كاتيون ابارتي من الكونفيغوراسيون يمكن نحدد. ما عرفتش الصراحه هذه. كيعطيك غير انفورماسيون على لا كونفيغوراسيون يقول لك شكون اللي بلي ستابل. كتكون عندنا لا كونفيغوراسيون الكترونيك ديال شاك كاتيون وكيقول لنا شكون هو لو بلو ستابل. واش ديال لا ميم اتوم؟ لو ميم اتوم. وي، دونك لو بلو ستابل هو اللي كيكون قريب للغاز رار. مثلا الا شديتي شي اتوم حيدتي منها لي زيليكترون ولات كتشبه الان غاز رار، دونك كتقول بان هذاك هو لو بلو ستابل كاع. دونك مازال هادو نديرهم حتى هما في التمرينات. دونك دابا لي زوبجيكتيف هي واش عرفت فهمتوا هاد لي ستوري اللي درت هنايا كامل، واش كل لين فهمتو مزيان. ابري بيان سور باش نكومبليتي هادشي خصني التمرينات. دونك سوا لا سيونس جايه نديرو الطابلو بيريوديك مع الموديل ديال سلاتر حتى هو كيتحط، سوا نديرو التمارين ديال هاد لابارتي هادي. واخا التمرين هنايا ما غاديش يكون شي حاجه اللي بزاف، يعني غير ايكري لا كونفيغوراسيون الكترونيك، راه درنا دي زيكزامبل. داكور، دونك نتوما تقولوا لي. اوكي، وا سي بون. انا الصراحه ما عرفتش. اوكي، دونك الطابلو بيريوديك ما عنديش. شابيتر 4 شابيتر 5 ما حطيتش شابيتر 5. اوكي، دونك غيبقى لنا غير الطابلو بيريوديك والموديل ديال سلاتر، وغادي نساليو هاد لاتوميستيك. جو بونس غادي ندير واحد تي دي يكون شويه طويل فيه دي بروبليم يعني دي بروبليم كاملين، وعاد ندوزو لا ليزون شيمي. اوكي سي بون. دونك في الطابلو بيريوديك كنشوفو شنو هي لا نونسيون ديال الفامي، كنشوفو بزاف ديال الحويجات. داكور، ودابا نصيفط لكم واحد طرافاي ا روندر غادي يكون في لابارتي الاولى ديال الموديل ديال بور وشويه من هنا. تردو هي قبل الجمعه باش نشوف داير فين وصلوا لو بريباراسيون. اوكي وا سي بون، مفهوم هادشي.
داكور دونك نخليكم عاودوا تراجعوا هذا الشيء تنسجل الفيديو ونصيفط لكم. ما عرفتش واش صيفطكم حتى لي نوت جو بونس با مخربقين شي شويه. دونك من الافضل تشوفوا الفيديو تعاودوا لي نوت ديالكم بيرسونيل. يلا مع السلامه.